خلي بالك، لو بتشتري عقار اوعى تكتفي بالتوكيل اللي بيتعمل في الشهر العقاري اللي هو بتاع التصرف للنفس والغير، علشان ما تحطش نفسك في مشكلة كبيرة وتضيع عليك فلوسك اللي انت اشتريت بها العقار وتحويشة عمرك تضيع بلاش. طيب ايه الصح او ايه اللي ممكن يتعمل صح علشان اضمن فلوسي واضمن ان ما يحصلش مشكلة لاحقا بعد ما انا اشتري؟ اول حاجه لما تروح تشتري عقار، طبعا بحث مستندات الملكيه ومراجعه كل الاوراق ده شيء اساسي، ويفضل ان انت تستعين بمحامي يكون فاهم في القصه دي. رقم اتنين، ما تشتريش بتوكيلات بس، لان التوكيل في اساسه ما هو الا وكاله ان شخص يقوم ببعض الاعمال او يعمل بعض الاعمال نيابه عن شخص، بما فيها البيع والشراء للعقار اللي انت بتشتريه. فبالتالي التوكيل لو انت هتعمله يبقى توكيل بالتصرف النفسي والغير وقبض الثمن، ده رقم واحد. رقم اتنين، ان يكون فيه عقد بيع ابتدائي يترجم العلاقة اللي موجودة في التوكيل، علشان الفلوس بتاعتك ما تضيعش عليك. لان انت لو خدت التوكيل بس بكل بساطة يقدر يقول انا كنت موكله في بيع العقار، فانا محتاج الفلوس اللي هو قبضها، فهو يقدر يرجع عليك رغم ان هو عامل لك توكيل ان انت تدفع كل الفلوس. بالاضافه ان هو الشخص المشتري اللي بيشتري لو توفى، الشخص البايع حتى لو العقد حتى لو التوكيل مكتوب فيه ان هو لا يلغى الا بحضور طرفيه، في الحاله دي يقدر يلغي التوكيل بان هو يرفع دعوى قضائيه بالغاء التوكيل لو انت معرفتش تثبت ان انت دفعت الفلوس. فيبقى قدامك حاجه من الاثنين، يا تدفع الفلوس يا اما ترجع الشقه رغم ان انت اصلا دافع ثمنها. طبعا احنا مش بنقول كل الناس وحشه والكلام ده كله، ولكن لازم نخلي بالنا من النقاط دي لان في ناس كتير جدا بتقع فيها، وجات لي اسئله كتير بسبب نفس الموضوع. يا ريت نعمل اشتراك في القناه ونفعل الجرس، واستنوني ان شاء الله في معلومه قانونيه جديده.